السلام عليكم. اليوم فتحنا عش العصافير البيت. كان في هذا واحد كبير، هذا واحد كبير، هذا هذا اثنين كبير، وهذا الثاني أصغر منه ما قلت لكم. هذا واحد كبير، وهذا الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع، وهذا أصغر. هنا الخامس أعتقد عمره يومين، عمره يومين. زين، أمهاتهن هذه مقلتهن. هذا واحد، هذا الثاني، هذا الثالث، هذا الرابع، هذا الخامس. مسيطر على الأكل. وأهم شي تشوفون ذيك الفتحة، هاي الفتحة لدخول الهواء اللي مربوطة ويا المبردة. هذا لونه أبيض، هذا لونه أبيض، أعتقد هذا هم أبيض. وش مجموعة.